محل ديال عبد الاله مول الحوت. فالان عبد الاله مول الحوت والي الجهة الذي يمثل صاحب الجلاله قال لي افتح المحل، ما كاينش اللي حبسك ولدي، وعطي المساكين ياكلوا ودير داكشي اللي خاصو يدار للسلامة المواطن. وراوني هذوك الناس اش خاصني يدار، هما ما قالوا لي ما غلقناش لك، حنا بيناك نوريوك اشنو دير لسلامة المواطن. هما المؤسسة ديال الدولة بغات كلشي ياكل الحوت، هما ماشي ضد المواطن. انا بعد ما عرفت انهم مع المواطن 100%، وانهم بغى المواطن كان فقير كان غني كان يتيم كان كلشي ياكل الحوت، كلشي ياكل الحوت. وعاش الملك وشكرا للمغرب. جاني استقبال من الوالي، كان استقبال محفز ومدعم لشاب ذو 21 سنة باش يعطي الناس انهم ياكلوا الحوت. والي الجهة الله يجازيه بخير، كان التعامل ديالو احسن تعامل. الناس المسؤولين عرفتهم دابا، انا عرفتهم دابا كاملين على حقيقتهم، انهم رجال الله يعمرها دار، انهم رجال حبوا الوطن، يحبون الملك، يحبون الشعب، يحبون المواطن، وما بغاو الا سلامه المواطن. قالوا لي التعليمات اللي نديروا اللي نتبع، هذا هو الشيء اللي دار هاد الضجة ديال سبب الاغلاق. فهما قالوا لي احنا معاك ومع كاع البياع والشرايه ومع كاع المواطنين باش ياكلوا الحوت. شكرا اشرف، شكرا حكيمي، انت الان معايا، انا معاك دو 16 عام، ومن اي كانت عندي 16 17 عام وانا مع حكيمي. شكرا لحكيمي وشكرا له من هذا المنبر. عبد الاله راه ولد الشعب، وعبد الاله راه بحالك تيحب الوطن وتيحب الملك. تضامن حقيقي المغاربة، اللهم بارك. كل اريحية بعد ما عرف والي جاء انني كنت مضرور، قال لي ما تبقاش مضرور، تدخل ال marché. غندخل. وكي تنقول لحكيمي ماشي الشباب المغاربة واعرين، هما واعرين، بل الشباب الاخرين في المجال الاخرين. احنا شباب قادمون، احنا شباب معاكم كما انتم السابقون ونحن اللاحقون، احنا معاكم. كاينه السلعة، والى الى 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 دابا ملي غيتنطم هذاك الشيء غادي نجبد وغنبيع لهم السردين ب 10 دريال، 10 دريال، وما خاسرش فيه، رابح. كتفكر دير مشاريع مع المغاربة ولا كيف؟ هذا تعاطف من، شوف، هذا تعاطف من شخص وطني حقيقي يحب ملك ديالو، تيحب الشعب. صيفط لي كاميو من مدينة بوجدور، قال لي هاك، راجل عنده قوارب ديالو وطني، كاع الوفرة السمكيه اللي جابها ليه القارب ديالو فهداها المساكين. شوف الشعب كي داير. المغرب كله كيهضر عليك، بل العالم كله كيهضر عليك. شعور صراحة كيف تمر النفسية؟ انا هذا الخير تعلمته من جلاله الملك. بعد ما تنشوفوا في التلفازه ان الملك يقدم بعض الهدايا وبعض المساعدات لبعض الدول المجاورة وبعض الدول اللي بعيدة عنا، اللي تتعرف الفقر وتتعرف الهشاشه، فهو تيعاونها. بلا لا، حنا الشعب ديالو ما نشوفوش ونتعلموا منه. شكرا لجلاله الملك، تعلمنا منك هذا الشيء، شكرا بزاف. واش الثمن تاع السجن غادي يبقى هو هو في هذا رمضان؟ غادي يبقى ان شاء الله ما هو هو. وحنا تنطالبوا بالمغاربه يدعيو مع جلاله الملك. دابا حاليا الوقت ما بغاتش السردين، الوقت ما بغاتش الحوت، الوقت بات الشفاء لجلاله الملك. كلنا انا من هذا المنبر الله يشافي لينا سيدنا والله ينصرك. وراه حنا الشعب ديالك معاك، كن على يقين اننا وطنيون ودائما كنا معك وابدا معك. شوف، عندي امنية انني نشوف جلاله الملك وندعي ليه امامه بالشفاء، حيت انا تنصلي وتندعي مع سيدنا بالشفاء هو الاول، فما كرهتش نشوف ليه في عينيه وندعي ليه بالشفاء كانني مغربي شاب، نقول ليه الشباب معاك جلاله الملك.